السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. امهاتي وصحاباتي واخوتي وخواتاتي، اول حاجة تنشكركم بزاف على الانضمام ديالكم للقناة. البنات اللي دخلوا الجداد تنقول لكم مرحبا بكم، 6000 مرحبا. البنات القدام تنقول لكم الدار داركم. نتمنى انكم تكون عاجبكم القناة، تكونوا واخذين منها ولو افاده واحدة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تقديه ديال الخضر اللي غادي تكفيني باذن الله ل 15 يوم حتى 20 يوم. نعطيكم كل حاجة والاثمنه ديالها. المهم الخضرة واحد شوية اللي نقصات بعدا، انا جاتني ماشي شي طاحت بزاف. المهم هنايا الخضرة اللي تقديت على حساب كي قلت لكم 15 يوم ان شاء الله حتى 20 يوم، غادي نحاول نجربها حتى 20 يوم. تقديتها ب 1700 درهم، 85 درهم، 85 درهم البنات. هنا غادي نوريكم كل شيء ونعطيكم الاثمنه. المهم هنا نبداو البنات بالخيار. الخيار البنات هانتوما تشوفوا الخيار ب 4 درهم، الخيار ب 80 ريال، 4 درهم الكيلو، خديت منه كيلو. هنا القريعات الخريفين ولا ال courgette غزاله البنات جديدة، هادي نقولوها هي الصباح. غادي نعطيكم طريقه كيفاش تحتفظوا بها اللي تبقى معكم واحد المدة طويلة ما تتخسرش، تفوت لكم حتى 20 يوم كذلك. شوفوا البنات القرعة زوينة جديدة، نتوما تعجبني انا هاد القرعة كذا خضراء. 5 دراهم البنات. نعم لا هنا البنات بعدا غادي لا غتسولوني منين تقديت البنات. بالنسبة للبنات ديال مراكش طريق اوريكا بالضبط دوار القواسم. من القواسم تيكون السوق اسبوعي، تيجي من الخميس للخميس، ياك فهمتوا البنات. وهنا راه تيكون في العشية، تقديت قبل من المغرب، ولكن هو ما تيبدا حتى مورا العصر. واخا ايمن كما قلت لكم القريعه 5 دراهم، راه كاين تيعيط على 160 كله، تتدوري وتتقلبي. بالنسبة للخيزو البنات، خيزو خديت منه 2 كيلو، 4 ديال الدراهم الكيلو. بالنسبة للبطاطا، بطاطا البنات خديت منها 3 كيلو، بطاطا ب 5 دراهم، راه كاين اللي داير حتى 160 حتى هي 120. المهم هذا واحد اللي لقيته بوحدو تيعيط 5 دراهم، خديت منه، خديت 3 كيلو. هنا مطيشه يا البنات غالية 10 ديال الدراهم، خديت هنا هي كيلو لا باقي عندي مطيشه في الفريغو، وعندي مصبره ديك اللي كنت قاديت معكم فاش كانت مطيشه دايرة 2 دراهم و3، وهادي خديتها. المهم خديت كيلو لاروب، بغيت هكذا الشليضات ولا. هنايا ربيطه ديال النعناع، هنا البربه البنات خديت غير نص كيلو البربه 4 ديال الدراهم، خديت نص كيلو بجوج ديال الدراهم. السلاويه البنات 8 ديال الدراهم، واخا يبان لك هادي راهي الصندوق نتوما. خديت منه تا هو نص كيلو داير 8 دراهم 160. هنايا خديت البنات الرجله ولا الرجله كل واحدة شنو تيقول ليها، الثمن ديالها 3 دراهم، 3 دراهم الربطه. هنا الفكوسه البنات، الفكوس تا هو 4 ديال الدراهم. المهم واحد كان داير البربر 4 دراهم، الخيار 4 دراهم، الفكوس 4 دراهم، خيزو 4 دراهم، كلشي ديالهم الثمن واحد. هنا القريعه على حساب السكسو ان شاء الله، 4 ب 3 دراهم، سو 240 حتى هي الكيلو. هنايا الدنجال البنات، المهم عند الدنجال والفلفله الحلوة بجوجهم ب 8 دراهم الكيلو. هنايا خديت هاد الدنجال هكذا شوية كبير على حساب الزعلوك، خديت منه كيلو لاروب و4 ديال الفلفله. بالنسبة للفلفله انا هادي بغيتها على حساب هكا، بغيت نشويها على الشلاضه ان شاء الله، ندير الحوت وندير هكذا مع شليضه، والدنجال كذلك للزعلوك. خديت هاد الدنجال هكذا كبير. المهم هنا بجوج كي قلت لكم، هنا كيلو لاروب وهنا 4 8 دراهم. هنا الملوخية البنات، الملوخية صراحة غالية بزاف بزاف بزاف، خديت منها. هنا باش نقول لكم شي هنا 300 غرام، 300 غرام. الملوخية غالية ولكن ايمن خديتها. المهم عندي واحد المحمه بغيت نصاوبها ليها، قالت لي عشقت الماما، عشقتها ماما الملوخيه. بنتي البنات اللي تتوحم كتبوا لي عليها، الله يكمل عليها يا ربي بخير، وبغات هكذا اللحم بالملوخيه غادي نقادو لها. الملوخية دايرة 940 الكيلو، خديت هنا 300 درهم، 15 درهم، غالية بزاف ولكن الصراحة انا كذلك من عشاق الملوخية. هنا كذلك خديت شوية ديال الفنجان هذا الصغير، وخديت الفيتا بجوج هما البنات دايرين تا هما 8 درهم، 8 ديال الدرهم. خديت منهم هنا نص كيلو مخلط ب4 ديال الدرهم. هنا واحد الربيطه ديال القزبر ومعدنوس درهم. هنا البنات الثومه، نهضر لكم على الثومه بلاتي نوريكم بعدا الغريفات ديال التراب. البنات عطوني الاثمنه ديال الخضرة عندكم، نشوف واش نفس الثمن، واش تغليت ولا لا. كتبوا لي البنات الاثمنه بالنسبة للمدن ديالكم. هنا البنات خديت الغريفه تاع التراب. شكون العاشقه ديال الغراف تاع التراب؟ شكون اللي تتبغي تشرب في التراب؟ تنحماق انا على الماء في الطين، ما تنبغيش الغراف العاديين. هادو البنات 50 ريال، خديت جوج ب5 دراهم. المهم هنا في المجموعة الخضرة كلها هي 85 درهم، 85 درهم البنات، 1700 ريال. الغريفات هادو بلا المهم ما محسوبينش، حيت في المجموعة انا كنت عندي 100 درهم، خديت الغريفات 5 دراهم، وخديت هاد الثومه. لقيتها الثومه يا البنات، قولوا لي بشحال لقيتها، ما تصدقوش الثمن ديالها الصراحة همزه زوينة. لقيتها البنات ب10 ديال الدراهم. في المجموعة انا ديت معايا 100 درهم ورقة تقريبا، ما رديت منها والو. الثومه البنات شوفوا تبارك الله، شو الثومه راه غزاله. وهاد الثومه راه هانتوما لقيتها ب10 دراهم الكيلو البنات. غادي نقول لكم على حساب الثومه. شوفوا هانتوما راه حمراء من الداخل، الثومه ب10 ديال الدراهم. دابا الثومه موجودة، نعطيكم واحد الفكرة. الثومه تقلوا عليها هكا شوية في الشري. انا الغلط اللي درت كما قلت لكم اليوم الخميس تقديت هاد الخضرة في العشية، وكان الصباح واحد السيد تيدور هكا ب triporteur. هانتوما هادي خديتها ب10 ديال الدراهم، هاهي خديت منها كيلو، والصباح خديتها هانتوما خديتها البنات هادي نوريكم بالضبط. خديت هاد الميكا فيها 3 كيلو، جا واحد السيد هكذا تيدور. كما قلت لكم الغلط اللي درت هو انني الصباح جا واحد مول triporteur تيدور هكذا من حدا الدار، تيعيط الثومه ب 300 ريال الكيلو، داير ربعه الثومه ب4 دراهم. المهم على حسب 300 ريال الكيلو. اشنو اللي درت انا؟ مشيت قلت صافي بلا ما واخا عرفت راسي غادي نتغدى في العشية من السوق، قلت تقل مع البعيد عليا السوق كما قلت لكم تيجي مرة في السيمانة، تيجي لواحد الدوار اخر حدانا، قلت بعيد عليا اجي راه بتكون نفس الثمن غنلقاها في السوق، اجي نتقداها من هنا نقص عليا الثقل. ايوا تقديت نتوما مالي الخير، خديت منها 3 كيلو الصباح ب 900 ريال اللي هي هادي. دابا نديرها معكم، خليو لي كومونتيرات الا كنتو بغيتوني نعطيكم الطرق كيفاش تحتفظوا على الثومه لاطول مده. ايوا في العشية فاش مشيت بغيت نتقدى الخضرة تلقى الثومه دايرة 10 ديال الدراهم. وشوفوا كون زعما المهم كتاب ماشي مشكل، كون صبرت راه غادي نطيح عليا رخص، راه بتبقى ليا ديك 3 كيلو راه شايطه لي فيها 15 درهم ماشي مشكل. وليت زدت ثاني كيلو اخر هو 4. نتوما ديما انا تنقولها لكم اي حاجة لقيتوها رخيصة شريوها، راه ما غاديش تمشي معكم بندم. وشتي دروكا البنات يزيد الواحد واحد السيمانة اخرى ولا 15 يوم ولا حتى 20 يوم باقا تلقاوها ناقصه على هذا الثمن. لانني كنت نعقل شي 3 سنين هادي كنت خديت الثومه، راه كنت ديك الساعة مازال ما تنصورش، كنت لقيتها دايرة 8 ديال الدراهم، لقيتها دايرة 8 ديال الدراهم واحد جايبها هكذا في السوق جديدة تيبيعها ب 160 ريال. وانا نقول ليه واش بغيتي تخليها ليا ب 120؟ بغيت من عندك 5 كيلو، هو يخلى لي ديك الساعة ب 120. والله العظيم البنات الا 6 ديال الدراهم. ايوا خديت ديك الساعة ملي قال لي 6 ديال الدراهم، خديت تقريبا شي 5 كيلو ليا، خديت 2 كيلو لاختي، خديت 2 كيلو للام ديالي، خديت كذلك الاخ ديالي، كنا خديت لوستي لان الثمن رخيص، تقريبا كنت خديت من عنده شي 60 درهم، ولكن راه عرفتي شحال تبارك الله ديال الثومه. واكيد راه كل واحدة توصلي ليه امانته تيخلص عليك. المهم راه تنستافدوا بعضياتنا، حيت حنا هكا دايرين ديما تنقولها لكم، اللي لقى شي حاجة رخيصة تيشرا. دابا شنو خلاني حتى شديت هاد الثومه ب 300؟ حيت شي سيمانه هادي جا واحد تيدور ب 20 درهم، وهي تقول لي انت اختي، قالت لك لا لا راه دايرة هي 300، قالت لك واحد حدانا حدا الجامع تيبيع ب 300، وانا نقول ونتقل واحد شوية نشوف على الله حتى حنا ترجع عندنا ب 300 ولا نمشي نشريها من المحاميد. ايوا هادشي علاش. المهم هنايا قلت لكم دابا نعطيكم الطرق، خليو لي في الكومونتيرات الا كنتو بغيتو طرق باش تحتفظوا على الثومه، نعطيكم طرق مختلفة كيفاش دوز لكم ان شاء الله الثومه سنين. عرفتي شنو هي سنين؟ ما تتخسر ما توقع بها حتى شي حاجة. المهم هنايا ما تنساونيش البنات من like، استغلوا الفرص. شفتوا انا دابا انا تقديت هذه القضية، ما تقديتش البصله، والبصله اليوم بشحال لقيتناها؟ كاين اللي عيط على 3 درهم، كاين اللي عيط على تيديرها ب 4 درهم، هادشي في السوق. اما عند مالي الحوانت عندنا حنا راه 8، راه 6 دراهم، 6 ديال الدراهم. علاش كنقول لكم دائما الحاجة اللي لقيناها رخيصة نشريوها. المهم هنا ما تنساونيش واحد ال like، الله يجعلها في ميزان حسناتكم. خليو لي الاثمنه ديال الخضر عندكم باش نستافدوا هكذا بعضياتنا، والى فيديو اخر ان شاء الله.